سنقدم لحضراتكم الاستعدادات الخاصة التي من الممكن أن تقوم بها المرأة الحامل في المنزل وقبل الذهاب إلى المستشفى. أولا، على الأم الحامل التي سوف تلد عن طريق الولادة القيصرية يجب عليها إجراء حمام، وذلك قبل الولادة القيصرية، ويجب أن يكون بصابون مطهر ومضاد جرثومي مثل ديتول، وذلك يكون في صباح يوم الولادة أو الليلة التي تسبق الولادة القيصرية. هذا الحمام يساعد في تخفيف احتمالية حدوث تسمم الحمل خلال عملية الجراحة. وإذا كنت تعتادين على حلاقة شعر العانة فلا تقومين بذلك في هذه الليلة التي تسبق عملية الولادة القيصرية. ثانيا، يجب عليك أن تأخذين قسطا كافيا من النوم قبل الولادة، لأن النوم الجيد يساعد في تقوية المناعة ويقوم بتحسين المزاج. ثالثا، يجب على الحامل الامتناع عن تناول الطعام والشراب، وذلك لمدة 12 ساعة قبل بدء عملية الولادة القيصرية. رابعا، لابد من أن تطلبي من زوجك التواجد معك طيلة الوقت ما أمكن يوم عملية الولادة القيصرية، لأن ذلك يساعد في دعمك نفسيا، ولكنه لن يدخل بالطبع غرفة العمليات. ثانيا، الاستعدادات لعملية الولادة القيصرية في المستشفى. فعندما تصلين إلى المستشفى يجب أن تكونين قد اتخذت قرارا فعليا بخصوص نوعية التخدير الذي سيجرى لك أثناء عملية الولادة القيصرية، وإبلاغ ذلك لطبيب التخدير وطبيب الولادة الذي سوف يجري لك عملية الولادة القيصرية. من أكثر حالات عملية الولادة والولادة القيصرية الاختيارية التي تكون غير إسعافية تجري الآن بطريقة التخدير الجزئي، حيث يعطى للأم الحامل إبرة في أسفل الظهر، فتلك الإبرة سوف تساعدها في أنها لا تشعر بآلام الجراحة وتبقى واعية طيلة وقت الولادة. ومن أكثر حالات عملية الولادة القيصرية الإسعافية التي لم تكون اختيارية بموعد مسبق تجرى بطريقة التخدير الكلي، حيث يعطى مادة مخدرة عن طريق الاستنشاق وبعض الأدوية الوريدية. حينها لا تشعر الأم الحامل بآلام الجراحة، ولكنها تفقد الوعي كليا أثناء عملية الجراحة. في بعض الأحيان قد يطلب لك طبيب التوليد والتخدير صباح العملية إجراء بعض الفحوصات الدموية قبل عملية الولادة القيصرية، هذا للكشف عن زمرة الدم ونسبة الدم. وفي بعض المراكز المتطورة وفي حال كانت عملية الولادة القيصرية أمرا مهم قبل إتمام بلوغ الجنين عمر 39 أسبوعا، سيطلب موافقة الأم الحامل للحصول على كمية من السائل الأمنيوسي، وذلك من أجل التأكد من عملية نضج رئة الجنين. وقبل لحظات من بدء الولادة أو العملية القيصرية سيقوم أحد أفراد التمريض وهو من طاقم غرفة العمليات بجعلك ترتدين رداء خاص يستخدم لمرة واحدة، هو رداء مريض العمليات بصفة عامة. ثم سوف يقوم فرد آخر من التمريض بغسيل منطقة البطن بمحلول معقم، كما توضع لك قسطرة بولية في فتحة البول لمراقبة أداء الكلى. كما يقوم الممرض بوضع قسطرة في الوريد لتأخذين بعض الأدوية والسوائل إن لزم الأمر. وبمجرد الانتهاء من الولادة القيصرية وإتمام إفاقة الأم يطلب من الأم ضم الطفل وحضنه ووضعه على ثديها ليبدأ بالرضاعة الطبيعية. وتبقى الأم في المستشفى بعد الولادة أو عملية الولادة القيصرية حوالي من 4 إلى 5 أيام في العادة بعد انتهاء العملية القيصرية. لذلك تذكري دائما قبل العملية القيصرية تحضير أطفالك للبقاء عند أحد الأقارب إذا كان لديك. ويجب على الحامل تناول السوائل لمدة 48 ساعة بعد الإفاقة من الجراحة القيصرية.